chers élèves, bonjour. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا على واحد العنصر اللي هو مهم بزاف بالنسبه للغه الفرنسيه في الليسي. يعني هذا العنصر كيتحط غالبا او دائما في لي كونترول بالنسبه لا ترون كومان لا في ولا باك ولا في الثانيه باك كذلك، وكذلك بالنسبه يعني الامتحانات الجهويه، بالنسبه للامتحان الجهوي ديال السيزيام ولا باك، وكذلك بالنسبه للامتحان اللغه الفرنسيه بالنسبه باك ليو يعني باك احرار. دونك غادي نهضروا على la situation du passage. La situation du passage. Donc اشنو كتعني la situation du passage؟ في اللغه العربيه كتقراوها تأطير النص، ولا في النصوص اللي كدير لهم التحليل في اللغه العربيه كديروا لهم تأطير النص، يعني كتأطر النص في يعني في السياق التاريخي ديالو، الكاتب، التيار، يعني التيار الادبي فاش كاين اكسيتيرا. اذا سي لا ميم شوز، سي لا ميم شوز pour le français. La situation du passage également, c'est de situer le texte, situer le texte ou bien le passage que vous avez. ولكن هنا bien sûr كتطرح واحد la question ولا يعني نقدروا نقولوا بلي هاد la situation du passage فيها deux types. كاينه deux types de la situation du passage. في هذا الفيديو غادي نشوفوا يعني le premier type، يعني النوع الاول، غادي نشوفوا النوع الاول ديال la situation du passage. Et bien sûr في الجهوي او لا في لي كونترول عادي هاد la situation du passage كطرح بهاد جوج الانواع. اوكي parfois bien sûr كطرح غير مثلا في surtout في الجهوي، يعني مؤخرا كطرح بهاد الصيغه هادي pour situer le texte répondez aux questions suivantes. يعني باش نديروا la situation du passage جاوب على هاد الاسئله وكيعطيوك شي اسئله ولا كيعطيوك مثلا دي شوا. اوكي ولكن ماشي دائما يعني كتكون هكا، ولكن parfois bien sûr كتكون على هذا الشكل التالي. Donc situer un passage dans l'œuvre d'où il est extrait. اوكي يعني اطير هذا النص، اطير هذا النص يعني في المؤلف فاش ماخوذ، اوكي ولا في الكتاب فاش ماخوذ. دونك هنايا غادي نشوفوا اشنا هما العناصر الاساسيه اللي خصني نذكر ولا اللي خصني نديرهم في لا سيتوياسيون دو باساج باش يعني يكون لا ريبونس ولا تكون لا ريبونس ديالي كوريكت. اذا باش نديروا يعني واحد تأطير النص اللي هي كامله ومتكامله غادي نحتاجوا لهاد العناصر هادو. Donc pour situer le texte, pour le bien situer dans l'œuvre، là كنقولوا دابا على dans l'œuvre. اوكي ليكم غنشوفوا النوع الثاني ان شاء الله في notre vidéo. Donc pour le situer dans l'œuvre, on aura besoin de ces éléments, on aura besoin des éléments suivants. OK? Premièrement, يعني غنحتاجو bien sûr انك تعرف le titre de l'œuvre. Le titre de l'œuvre يعني عنوان ديال الكتاب او المؤلف فاش ماخوذ هاد النص هذا. اوكي يعني ضروري في هاد السيتوياسيون انك تذكر العنوان ديال هاد لوغ هذه. لوتور الكاتب كذلك ضروري انك تذكر الكاتب، الكاتب في هاد لوغ ضروري تذكر. لو جونغ دو لوغ اللي هو هنا كنهضروا على الصنف او النوع الادبي، الصنف الادبي. اوكي الصنف يعني هنايا واش رومان، واش نوفيل، واش تياتر etc. Ok. Également date de publication، تاريخ ديال date de publication يعني تاريخ ديال النشر او ظهور هذا المؤلف هذا. اذا هاد لي زيليمون بيان سور هاد الربعه هادو ils sont importants، سينو نقدر نقولوا غير بعدا هاد الثلاثه هادو يعني اساسيين انك تذكرهم في la situation du passage dans l'œuvre. اساسيين surtout هاد الثلاثه
هذا الرابع هذا نقدر نقولوا 50%، يعني إلا ذكرتيه راه مزيان. بالنسبة لهاد الجوج الآخرين date et lieu de naissance de l'auteur date et lieu de décès، يعني تاريخ ومكان الازدياد وتاريخ ومكان الوفاة ديال الكاتب. يعني ثانوي إلا فيك مازال ما يعبر وبغيتي أنك يعني تكون سميتو ديالك كومبليت بإمكانك تزيد هذا وتكون لا عملتيهم اليوم بيان سور. دونك تاريخ ومكان الازدياد ديال الكاتب وتاريخ ومكان الوفاة ديال الكاتب. وكذلك أنا كنذكر كيلكو تيتر يعني بعض يعني بعض عناوين، اوكي، بعض العناوين ديال كتب اخرى بالنسبه للكاتب. دابا نعاودو نذكروا بهاد لي زيليمون هادو ان شاء الله. غادي نديرو واحد ليكزومبل باش انكم تفهموا اكثر. Donc pour situer un texte ou bien un passage dans l'œuvre، يعني الا جاك هاد لا كيسيون situer le texte dans l'œuvre d'où il est extrait، شنو هما لي زيليمون اللي غادي نذكر؟ le titre de l'œuvre، le genre de l'œuvre، l'auteur de l'œuvre. هاد trois éléments sont essentiels، العنوان والكاتب والصنف الأدبي. وكذلك بإمكانك أنك تذكر date de publication de l'œuvre، date de naissance et date de décès de l'auteur et quelques œuvres. Donc, nous allons maintenant présenter un exemple de ce type de la situation du passage. غادي نقدموا دابا واحد المثال بالنسبه لهذا النوع ديال لا سيتوياسيون دو باساج، يعني بالنسبه لهذا النوع ديال تاثير النص. بيان سور هذا سي ان اكزومبل وتقدر تديرو على اي يعني مؤلف تاع طريق، سواء كنتي في ترون كومان مثلا لو شوفالي دوبل، لا فيسيل اكسيتيرا، اوكي، لو بورجوا جونتيوم اكسيتيرا. سواء كنتي في السيزيام يعني تقدر تطبق هذا الاكزومبل بيان سور على لا بواط ا ميرفي، على أنتيغون، على أي، ولا كنتي مثلا أحرار غتطبقو على كونديد اكسيتيرا. هاد ليكزومبل اللي درنا هو على كونديد بالنسبة للأحرار، أوكي، ولكن بيان سور كيما قلت لكم شنو بالنسبة لي زوطخ يعني اللي كيقراو في لي زوطخ نيفو، غتحيد غير هادو اللي دازو بالأحمر وغادي تبدلهم نتايا بالمعلومات اللي عندك، يعني بلو تيتر اكسيتيرا. دونك غادي نشوف. دونك هذا قالب، يعني واحد القالب، اوكي، اللي يعني منهجيه اللي نتايا تقدر تستعملها في اي مؤلف كما كان. بيان سور كنهضروا هنا على لا سيتوياسيون دو باساج دون لوفر، اوكي. نسيت يعني نقول لكم واحد ليليمون حتى هو اللي هو تري امبورطون هنايا اللي كنديروه هو que fait l'auteur ou bien le narrateur dans ce texte. يعني le texte اللي تعطاك في الامتحان وقالوا لك يعني سيتوي لو تكست دون لوفر، من بعد ما كتدير لي زيليمون اللي قلت لكم يعني اللي دوزنا ديجا، كتذكر هنايا ليدي جينيرال دو تكست ايتودي، يعني كتذكر واحد الفكره العامه ديال النص اللي انت يعني بصدد الدراسه ديالك. دونك برومييرمون كنبداو بهذا التعبير هذا. بيان سور كاين بزاف ديال التعابير تقدروا تبداو بهم، مثلا le passage en question، ce texte est situé، etc. اوكي، يعني كاين بزاف ديال التعبير. هذا واحد التعبير اللي هو ساهل، اللي هو facile à apprendre. ce passage هنايا كتجاوب على لا كيسيون اللي طرحت لك. situer ce passage dans l'œuvre، situer la question اللي كطرح situer ce passage dans l'œuvre. دونك هنايا كتجي كتجاوب. ce passage est un extrait de، شنو قلت لنا؟ ce passage يعني هذا النص او هذا المقطع يقتطف من او extrait de، extrait يعني مأخوذ منها، اوكي، يعني كتقول انه يعني أخذ من مؤلف كذا وكذا. ce passage est un extrait de Candide، de la boîte à merveille، de le chevalier double، etc. ce passage est extrait de Candide. Après هنا كتذكر، دونك هنا ذكرنا لو تيتر. فوالا، دونك كونديد اش تكون كونديد؟ شنو هو لو جونغ ليتيرير ديالها؟ اش تكون لا بواط ا ميرفي؟ شنو هي لو جونغ ليتيرير ديالها؟ غتكون هنا مثلا ان رومان اوتوبيوغرافيك اكسيتيرا. كذلك بالنسبه لي زوطخ œuvres. دونك هنا اش تكون كونديد؟ ان كونت فيلوزوفيك، ان كونت
فيلوزوفيكي بيان سور ما تبقاوش تنساو هاد الفواصل والنقاط، يعني ميمكنش انك تكتب واحد 3 سطور 4 سطور ما فيه لا فاصله لا نقطه. اوكي دونك il faut respecter هاد la ponctuation. Également les majuscules, toujours j'insiste sur ces éléments. ملي كدير هاد ليزيليمون كتبين انك يعني فاهم الفرنسيه كيفاش كتكتب وكيفاش يعني القواعد ديالها. دونك توجور اون كومونس باغ لا ماجيسكول وكنديرو بيان سور لا بونكتواسيون. وبالنسبه لو تيتر اون سولينيي دائما في لا سيتوياسيون دو باساج خاصك تسطر على لو تيتر ديال لوفر اللي انت بصدد الطرح. Donc, ce passage est un extrait de Candide, un conte philosophique. Donc, là, ذكرنا le genre. Ok, là, ذكرنا le genre. Un conte philosophique écrit par Voltaire. Là, ذكروا l'auteur. Ok, voilà, ذكرنا ثلاثة ديال العناصر اللي هما مهمين. Le titre, le genre et l'auteur. بإمكانك دابا تمشي ديريكتومون دير الفكره العامه ديال لو باساج، وبإمكانك تضيف معلومات اخرى. مثلا تقدر تهضر على l'auteur. دونك فولتير اش يكون ان écrivain et philosophe français. دونك انا بالنسبه لي زوج مثلا احمد السلوي ان écrivain marocain né à Fès مثلا اكسيتيرا، يعني كتذكر معلومات على l'auteur الى بغيتي. Donc un écrivain et philosophe français du 18e siècle. Donc هنا ذكرنا quelques informations على l'auteur كتبين انك عارف وفاهم هاد اللغه هادي وعارف عليها المعلومات. يمكن لك تحبس هنايا ولا تزيد مثلا تهضر على لوفر. دونك لوفر voilà écrite ou bien apparue en 1900 etc. يعني كتذكر التاريخ ديال لوفر اللي انت باغي تقرا. اوكي دونك ابخي انك تسالي من هاد المعلومات بيان سور كيكونوا ديجا عمرتي بهم لو تابلو الفوق. دونك اش خصك غير هاد القالب هذا يعني النموذج من المعلومات اللي ديجا اصلا تعرفتيهم راه يعني سي بيان. دونك كنمشيو مثلا هنايا غنديرو تيرماس ديال لا سيتوياسيون انيسيال، يعني l'incipit, le premier texte. Donc il s'agit ici يعني هذا النص اللي حنا دابا كندرسو il s'agit de l'incipit، يعني حددتي فين كاين بالنسبه للœuvre. Il s'agit de l'incipit يعني le début de l'œuvre où le narrateur présente les personnages où le narrateur présente les personnages. يعني هنا شنو انا دابا كنقولوا الفكره العامه ديال هذا الباساج هذا. لو ناراتور الى بريزونت دونك دائما في الانسيبيت يعني هذا الشيء تيكون اصلا على بريزونطاسيون دي بيرسوناج et le cadre spatio-temporel. ولا كتقول il a présenté les personnages, le temps et le lieu de l'action. Point final. اذا بامكانكم هذا النموذج هذا تحفظ يعني هذه العبارات. Ce passage est extrait de, écrit par écrivain français. وكما قلت لكم كاينين d'autres يعني expressions avec lesquelles on peut bien sûr situer notre texte. إذا كان هذا الفيديو على la situation du passage. Vidéo numéro 1 bien sûr. La séance ou bien la vidéo prochaine إن شاء الله غادي نشوفوا ترمس حسب الأحداث، يعني situer le texte par rapport aux événements. Assalamu alaikum.